وممن حولكم من الأعراب منافقون وإن أهل المدينة مردوا على النفاق لا تعلمهم نحن نعلمهم سنعذبهم مرتين ثم يردون إلى عذاب عظيم وآخرون اعترفوا بذنوبه خلطوا عملا صالحا وآخر شيئا عسى الله أن يتوب عليهم إن الله غفور رحيم خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلاة سكن لهم والله سميع عليم ألم يعلموا أن الله هو يقبل التوبة عن عباده ويأخذ الصدقات وأن الله ورسوله والمؤمنون وستردون على عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون وآخرون مرجعكم لأمر الله إما يعذبهم وإما يتوب عليهم والله لأمر الله إما يعذبهم وإما تبون عليهم والله عالم حكيم وممن حولكم من الأعراب منافقون وإن أهل المدينة مردوا على النفاق لا تعلمهم نحن نعلمهم سنعذبهم مرتين ثم يردون إلى عذاب عظيم وآخرون اعترفوا بذنوبه خلطوا عملا صالحا وآخر شيئا عسى الله أن يتوب عليهم إن الله غفور رحيم خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلاة سكن لهم والله سميع عليم ألم يعلموا أن الله هو يقبل التوبة عن عباده ويأخذ الصدقات وأن الله ورسوله والمؤمنون وستردون على عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون وآخرون مرجعكم لأمر الله إما يعذبهم وإما يتوب عليهم والله لأمر الله إما يعذبهم وإما تبون عليهم والله عالم حكيم وممن حولكم من الأعراب منافقون وإن أهل المدينة مردوا على النفاق لا تعلمهم نحن نعلمهم سنعذبهم مرتين ثم
يردون إلى عذاب عظيم وآخرون اعترفوا بذنوبه خلطوا عملا صالحا وآخر شيئا عسى الله أن يتوب عليهم إن الله غفور رحيم خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلاة سكن لهم والله سميع عليم ألم يعلموا أن الله هو يقبل التوبة عن عباده ويأخذ الصدقات وأن الله ورسوله والمؤمنون وستردون على عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون وآخرون مرجعكم لأمر الله إما يعذبهم وإما يتوب عليهم والله لأمر الله إما يعذبهم وإما تبون عليهم والله عالم حكيم وممن حولكم من الأعراب منافقون وإن أهل المدينة مردوا على النفاق لا تعلمهم نحن نعلمهم سنعذبهم مرتين ثم يردون إلى عذاب عظيم وآخرون اعترفوا بذنوبه خلطوا عملا صالحا وآخر شيئا عسى الله أن يتوب عليهم إن الله غفور رحيم خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلاة سكن لهم والله سميع عليم ألم يعلموا أن الله هو يقبل التوبة عن عباده ويأخذ الصدقات وأن الله ورسوله والمؤمنون وستردون على عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون وآخرون مرجعكم لأمر الله إما يعذبهم وإما يتوب عليهم والله لأمر الله إما يعذبهم وإما تبون عليهم والله عالم حكيم وممن حولكم من الأعراب منافقون وإن أهل المدينة مردوا على النفاق لا تعلمهم نحن نعلمهم سنعذبهم مرتين ثم يردون إلى عذاب عظيم وآخرون اعترفوا بذنوبه خلطوا عملا صالحا وآخر شيئا عسى الله أن يتوب عليهم إن
innallaha ghafurur rahim. Khudh min amwalihim shadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa sholli alaihim inna sholata sakanu lahum wallahu sami'un alim. Alam ya'lamu annallaha huwa yaqbalut taubata an ibadihi wa ya'khudus sadaqati wa annallaha wa rasulahu wal mu'minun wa sataradduna ala alimil ghaibi wasyahadati fayunabbiukum bima kuntum ta'malun wa akharuna marju'akum li'ahdillahi imma ya'iddubuhum wa imma yatubu alaihim wallahu li'amrillahi imma ya'adibuhum wa imma tabuna alaihim wallahu alimun hakim. Wa mimman hawlakum minal a'rabi munafiqun wa in ahlil madinati maradu 'alan nifaq la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum sanu'adzibuhum marrataini summa yuradduna ila 'adzabin 'adim wa akharuna tarafu bidunubihi khalatu 'amalan shalihan wa akhira syai'a asallahu an yatuba alaihim innallaha ghafurur rahim. Khudh min amwalihim shadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa sholli alaihim inna sholata sakanu lahum wallahu sami'un alim. Alam ya'lamu annallaha huwa yaqbalut taubata an ibadihi wa ya'khudus sadaqati wa annallaha wa rasulahu wal mu'minun wa sataradduna ala alimil ghaibi wasyahadati fayunabbiukum bima kuntum ta'malun wa akharuna marju'akum li'ahdillahi imma ya'iddubuhum wa imma yatubu alaihim wallahu li'amrillahi imma ya'adibuhum wa imma tabuna alaihim wallahu alimun hakim. Wa mimman hawlakum minal a'rabi munafiqun wa in ahlil madinati maradu 'alan nifaq la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum sanu'adzibuhum marrataini summa yuradduna ila 'adzabin 'adim wa akharuna tarafu bidunubihi khalatu 'amalan shalihan wa akhira syai'a asallahu an yatuba alaihim innallaha ghafurur rahim. Khudh min amwalihim shadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa sholli alaihim inna sholata sakanu lahum wallahu sami'un alim.
ألم يعلموا أن الله هو يقبل التوبة عن عباده ويأخذ الصدقات وأن الله ورسوله والمؤمنون وستردون على عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون وآخرون مرجعكم لأمر الله إما يعذبهم وإما يتوب عليهم والله لأمر الله إما يعذبهم وإما تبون عليهم والله عالم حكيم وممن حولكم من الأعراب منافقون وإن أهل المدينة مردوا على النفاق لا تعلمهم نحن نعلمهم سنعذبهم مرتين ثم يردون إلى عذاب عظيم وآخرون اعترفوا بذنوبه خلطوا عملا صالحا وآخر شيئا عسى الله أن يتوب عليهم إن الله غفور رحيم خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكهم بها وصل عليهم إن صلاة سكن لهم والله سميع عليم ألم يعلموا أن الله هو يقبل التوبة عن عباده ويأخذ الصدقات وأن الله ورسوله والمؤمنون وستردون على عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون وآخرون مرجعكم لأمر الله إما يعذبهم وإما يتوب عليهم والله لأمر الله إما يعذبهم وإما تبون عليهم والله عالم حكيم وممن حولكم من الأعراب منافقون وإن أهل المدينة مردوا على النفاق لا تعلمهم نحن نعلمهم سنعذبهم مرتين ثم يردون إلى عذاب عظيم وآخرون اعترفوا بذنوبه خلطوا عملا صالحا وآخر شيئا عسى الله أن يتوب عليهم إن الله غفور رحيم خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكهم بها وصل عليهم إن صلاة سكن لهم والله سميع عليم ألم يعلموا أن الله هو يقبل التوبة عن عباده ويأخذ الصدقات وأن الله ورسوله والمؤمنون
وستردون على عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون وآخرون مرجعكم لأمر الله إما يعذبهم وإما يتوب عليهم والله لأمر الله إما يعذبهم وإما تبون عليهم والله عالم حكيم وممن حولكم من الأعراب منافقون وإن أهل المدينة مردوا على النفاق لا تعلمهم نحن نعلمهم سنعذبهم مرتين ثم يردون إلى عذاب عظيم وآخرون اعترفوا بذنوبه خلطوا عملا صالحا وآخر شيئا عسى الله أن يتوب عليهم إن الله غفور رحيم خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلاة سكن لهم والله سميع عليم ألم يعلموا أن الله هو يقبل التوبة عن عباده ويأخذ الصدقات وأن الله ورسوله والمؤمنون وستردون على عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون وآخرون مرجعكم لأمر الله إما يعذبهم وإما يتوب عليهم والله لأمر الله إما يعذبهم وإما تبون عليهم والله عالم حكيم وممن حولكم من الأعراب منافقون وإن أهل المدينة مردوا على النفاق لا تعلمهم نحن نعلمهم سنعذبهم مرتين ثم يردون إلى عذاب عظيم وآخرون اعترفوا بذنوبه خلطوا عملا صالحا وآخر شيئا عسى الله أن يتوب عليهم إن الله غفور رحيم خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلاة سكن لهم والله سميع عليم ألم يعلموا أن الله هو يقبل التوبة عن عباده ويأخذ الصدقات وأن الله ورسوله والمؤمنون وستردون على عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون وآخرون مرجعكم لأمر الله إما يعذبهم وإما يتوب عليهم
wallahu li amrillahi imma ya'adzibuhum wa imma tabuna alaihim wallahu alimun hakim. Wa mimman hawlakum minal a'rabi munafiqun wa in ahlil madinati maradu 'alan nifaq la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum sanu'adzibuhum marrataini summa yuradduna ila 'adzabin 'adim wa akharuna tarafu bidunubihi khalatu amalan shalihan wa akhira syai'a asallahu an yatuba alaihim innallaha ghafurur rahim. Khudh min amwalihim shadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa sholli alaihim inna sholata sakanu lahum wallahu sami'un alim. Alam ya'lamu anna Allaha huwa yaqbalu taubata an ibadihi wa ya'khudus sadaqati wa anna Allaha wa rasulahu wal mu'minun wa sataradduna ala alimil ghaibi wasyahadati fayunabbiukum bima kuntum ta'malun wa akharuna marju'akum li a'dillahi imma ya'iddubuhum wa imma yatubu alaihim wallahu li amrillahi imma ya'adzibuhum wa imma tabuna alaihim wallahu alimun hakim. Wa mimman hawlakum minal a'rabi munafiqun wa in ahlil madinati maradu 'alan nifaq la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum sanu'adzibuhum marrataini summa yuradduna ila 'adzabin 'adim wa akharuna tarafu bidunubihi khalatu amalan shalihan wa akhira syai'a asallahu an yatuba alaihim innallaha ghafurur rahim. Khudh min amwalihim shadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa sholli alaihim inna sholata sakanu lahum wallahu sami'un alim. Alam ya'lamu anna Allaha huwa yaqbalu taubata an ibadihi wa ya'khudus sadaqati wa anna Allaha wa rasulahu wal mu'minun wa sataradduna ala alimil ghaibi wasyahadati fayunabbiukum bima kuntum ta'malun wa akharuna marju'akum li a'dillahi imma ya'iddubuhum wa imma yatubu alaihim wallahu li amrillahi imma ya'adzibuhum wa imma tabuna alaihim wallahu alimun hakim. Wa mimman hawlakum minal a'rabi munafiqun wa in
ahlil madinati maradu 'alan nifaq la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum sanu'adzibuhum marrataini summa yuradduna ila 'adzabin 'adim wa akharuna tarafu bidunubihi khalatu 'amalan shalihan wa akhira syai'a asallahu an yatuba 'alaihim innallaha ghafurur rahim Khudh min amwalihim shadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa sholli 'alaihim inna sholata sakanu lahum wallahu sami'un 'alim alam ya'lamu annallaha huwa yaqbalut taubata 'an ibadihi wa ya'khudus sadaqati wa annallaha wa rasulahu wal mu'minun wa sataradduna 'ala 'alimil ghaibi wasyahadati fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun wa akharuna marju'akum li'ahdillahi imma ya'idubuhum wa imma yatubu 'alaihim wallahu li'amrillahi imma ya'adzibuhum wa imma tabuna 'alaihim wallahu 'alimun hakim wa mimman hawlakum minal a'rabi munafiqun wa in ahlil madinati maradu 'alan nifaq la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum sanu'adzibuhum marrataini summa yuradduna ila 'adzabin 'adim wa akharuna tarafu bidunubihi khalatu 'amalan shalihan wa akhira syai'a asallahu an yatuba 'alaihim innallaha ghafurur rahim Khudh min amwalihim shadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa sholli 'alaihim inna sholata sakanu lahum wallahu sami'un 'alim alam ya'lamu annallaha huwa yaqbalut taubata 'an ibadihi wa ya'khudus sadaqati wa annallaha wa rasulahu wal mu'minun wa sataradduna 'ala 'alimil ghaibi wasyahadati fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun wa akharuna marju'akum li'ahdillahi imma ya'idubuhum wa imma yatubu 'alaihim wallahu li'amrillahi imma ya'adzibuhum wa imma tabuna 'alaihim wallahu 'alimun hakim wa mimman hawlakum minal a'rabi munafiqun wa in ahlil madinati maradu 'alan nifaq la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum sanu'adzibuhum marrataini summa yuradduna ila 'adzabin 'adim
وآخرون اعترفوا بذنوبهم خلطوا عملا صالحا وآخر شيئا عسى الله أن يتوب عليهم إن الله غفور رحيم خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلاة سكن لهم والله سميع عليم ألم يعلموا أن الله هو يقبل التوبة عن عباده ويأخذ الصدقات وأن الله ورسوله والمؤمنون وستردون على عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون وآخرون مرجعكم لأمر الله إما يعذبهم وإما يتوب عليهم والله لأمر الله إما يعذبهم وإما تبون عليهم والله عالم حكيم وممن حولكم من الأعراب منافقون وإن أهل المدينة مردوا على النفاق لا تعلمهم نحن نعلمهم سنعذبهم مرتين ثم يردون إلى عذاب عظيم وآخرون اعترفوا بذنوبهم خلطوا عملا صالحا وآخر شيئا عسى الله أن يتوب عليهم إن الله غفور رحيم خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلاة سكن لهم والله سميع عليم ألم يعلموا أن الله هو يقبل التوبة عن عباده ويأخذ الصدقات وأن الله ورسوله والمؤمنون وستردون على عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون وآخرون مرجعكم لأمر الله إما يعذبهم وإما يتوب عليهم والله لأمر الله إما يعذبهم وإما تبون عليهم والله عالم حكيم وممن حولكم من الأعراب منافقون وإن أهل المدينة مردوا على النفاق لا تعلمهم نحن نعلمهم سنعذبهم مرتين ثم يردون إلى عذاب عظيم وآخرون اعترفوا بذنوبهم خلطوا عملا صالحا وآخر شيئا عسى الله أن يتوب عليهم إن الله غفور رحيم
خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلاة سكن لهم والله سميع عليم ألم يعلموا أن الله هو يقبل التوبة عن عباده ويأخذ الصدقات وأن الله ورسوله والمؤمنون وستردون على عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون وآخرون مرجعكم لأمر الله إما يعذبهم وإما يتوب عليهم والله لأمر الله إما يعذبهم وإما تبون عليهم والله عالم حكيم وممن حولكم من الأعراب منافقون وإن أهل المدينة مردوا على النفاق لا تعلمهم نحن نعلمهم سنعذبهم مرتين ثم يردون إلى عذاب عظيم وآخرون اعترفوا بذنوبه خلطوا عملا صالحا وآخر شيئا عسى الله أن يتوب عليهم إن الله غفور رحيم خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلاة سكن لهم والله سميع عليم ألم يعلموا أن الله هو يقبل التوبة عن عباده ويأخذ الصدقات وأن الله ورسوله والمؤمنون وستردون على عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون وآخرون مرجعكم لأمر الله إما يعذبهم وإما يتوب عليهم والله لأمر الله إما يعذبهم وإما تبون عليهم والله عالم حكيم وممن حولكم من الأعراب منافقون وإن أهل المدينة مردوا على النفاق لا تعلمهم نحن نعلمهم سنعذبهم مرتين ثم يردون إلى عذاب عظيم وآخرون اعترفوا بذنوبه خلطوا عملا صالحا وآخر شيئا عسى الله أن يتوب عليهم إن الله غفور رحيم خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلاة سكن لهم والله سميع عليم ألم يعلموا
أن الله هو يقبل التوبة عن عباده ويأخذ الصدقات وأن الله ورسوله والمؤمنون وستردون على عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون وآخرون مرجعكم لأمر الله إما يعذبهم وإما يتوب عليهم والله لأمر الله إما يعذبهم وإما تبون عليهم والله عالم حكيم وممن حولكم من الأعراب منافقون وإن أهل المدينة مردوا على النفاق لا تعلمهم نحن نعلمهم سنعذبهم مرتين ثم يردون إلى عذاب عظيم وآخرون اعترفوا بذنوبه خلطوا عملا صالحا وآخر شيئا عسى الله أن يتوب عليهم إن الله غفور رحيم خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلاة سكن لهم والله سميع عليم ألم يعلموا أن الله هو يقبل التوبة عن عباده ويأخذ الصدقات وأن الله ورسوله والمؤمنون وستردون على عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون وآخرون مرجعكم لأمر الله إما يعذبهم وإما يتوب عليهم والله لأمر الله إما يعذبهم وإما تبون عليهم والله عالم حكيم وممن حولكم من الأعراب منافقون وإن أهل المدينة مردوا على النفاق لا تعلمهم نحن نعلمهم سنعذبهم مرتين ثم يردون إلى عذاب عظيم وآخرون اعترفوا بذنوبه خلطوا عملا صالحا وآخر شيئا عسى الله أن يتوب عليهم إن الله غفور رحيم خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلاة سكن لهم والله سميع عليم ألم يعلموا أن الله هو يقبل التوبة عن عباده ويأخذ الصدقات وأن الله ورسوله والمؤمنون
وستردون على عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون وآخرون مرجعكم لأمر الله إما يعذبهم وإما يتوب عليهم والله لأمر الله إما يعذبهم وإما تبون عليهم والله عالم حكيم